أن المرأة ليست عبد، المرأة ليست خادمة، المرأة كرمها الإسلام. قالوا الشيخ حسني بحرضهن على التمرد. لا، مش تمرد، هذا شرع، اللي بده يسميه يسمي. أنا علي أقول الشرع. تعلمنا الشرع هذا السنين هذه كلها والأعوام كلها مشان بالآخر نفتي للناس غلط. أنا ما بقدر أتعوج النص. قد نتساهل في الأحكام إن كان فيها أكثر من رأي، ولكن إن كان الرأي واحدا بترددش مرتين إني أذكره قدام الناس.